الشخير مشكلة منعاني منها كانت من الشخص نفسه أو على صعيد الشريك والأهل بالمنزل. مشكلة يغض النظر عنها خوفا من تعرض المصاب فيها للإحراج أو جراء اعتبارها حالة طبيعية بتطال كل إنسان. ولكن طبيا هناك أسباب صحية كتيرة بتؤدي إلى الشخير يلي يعتبر أيضا إنذار أولي لاحتمال إصابة الفرد بأحد الأمراض. كل شيء ممكن يضيق القصبة الهوائية بيؤدي انه هذا الشخص يصير في عنده شخير. فهي التكوين، يعني في اشخاص بيكون حنكهم واطي، في اشخاص بيكون القصبة الهوائية عندهم ضيقة. نحن بنعرف انه الاشخاص اللي عندهم مثل التواء بعظمة المنخار ما بيقدروا يتنفسوا منيح لأن بصير في لحميات بمناخيرهم، فبالتالي بالليل بيفتحوا تمهم وبيضطروا انه يتنفسوا من تمهم. في عنا اشخاص بيكونوا اوباز، بيكون عندهم وزن زايد، فالعضلات اللي موجودين حوالي القصبة الهوائية بيكونوا متضخمين. هون بتصير المشكلة، لأنه هيدي فيها تؤدي لمشاكل قلب، فيها تؤدي لجلطات، نحن بنسميها سليب أبنيا. هلا في عنا غير أسباب، عنا أسباب الألكوليك، يعني بيشربوا كمية ألكول كبيرة. هالألكول أكيد بيؤدي لأنه يتبنجوا هول العضلات. إضافة إلى ذلك بيؤدي الشخير ببعض الأحيان إلى تفكك العلاقة بين الزوجين، بالوقت يلي يفترض على الشريك أنه ينبه الطرف الآخر عن إمكانية وجود خلل صحي، وبالتالي دفعه إلى زيارة الطبيب. الشخير فيها تكون فعلا مشكلة تحت منها، مشكلة كبيرة. هيدا الشخص ما عم بينام مرتاح، هيدا الشخص بيوعى الصبح بيكون عنده عصبية لأنه ما نام منيح، بيكون عنده عدم تركيز لأنه ما نام منيح، بيكون عنده دقات قلب سريعة، في يعمل ضغط عالي. فأكيد مش مفروض الشريك ينايمه بغير أوضة، المفروض أنه ينتبه له، يوعي حكيم الصحة تبعه أو حكيم العائلة، يفحصوا حكيم العائلة وحسب شو بيطلع معه أي سبب يبعثوا عند الاختصاص اللي لازم. الشخير أمر لا يستهين أو يستخف فيه، لذلك معالجته ضرورية لا توخي الوقوع بفخ الأمراض الخطيرة.